السلام عليكم. جبت لكم واحد الموقع الصراحة اللي ارشيف ديال ذكريات الجيل الذهبي، ذكريات اللي ما كانش فيها الانترنت ولا smartphone. باش ما نطولش بزاف دوزو شوفوا معايا. اذا اول حاجة كندخلوا لل navigateur ديالنا وكندخلوا للموقع اللي هو هذا. الموقع كيطلع لينا بهذا الشكل هذا. هنا l'introduction ديالو، التعريف ديالو زعما، وهذه ديالو كامل les détails كامل اللي غنشرح لكم كاين هنايا. donc هنا عطينا من الخمسينات حتى الالفينات. ندخلوا للتسعينات. فاش كندخلوا للتسعينات كتبقى تشارجا وكتعطينا بهذا الشكل هذا. ها هي طلعت. donc دابا اول حاجة هذا كنشوفوا التلفزيون، عطينا ال bouton منين كتشعل التلفزيون، عطينا ال télécommande حداها، وعاطينا هنايا شنو بغيت نعزل، شنو زعما نعزل، اش من نوع بغيت، واش بغيت برنامج، بغيت الاخبار، بغيت الرسوم، بغيت اللي بغيتي. donc انا اول حاجة نبدا بها نبداو بالكرتون. ما هما بادين بالكرتون، نبداو بالكرتون. donc cartoon، kids، drama، game show، يعني اللي بغيت اللي بغيت. donc انا نشعل، اما نشعلها من ال télécommande ديالها واما نشعلها من التلفزيون. نشعلها من التلفزيون حنا كيف ما اعتدنا عليه شحال. الصندوق رجع ارشيف وسميه صندوق. يلا نقص شوية باش نشرح لكم. هنا عطينا من التسعينات حتى 1999. وبالنسبة للتلفازه كيف ما كتشوفوا معايا راه عطيني من الخمسينات حتى الالفينات. هانتوما كتشوفوا التلفازه ديال الخمسينات راه ديال الخمسينات، الستينات ديال الستينات. راه الا كليكيتو على شي وحده في هادو اللي كتشوفوا معايا هنا في الجنب راه غتعرفوا علاش داوي. دابا ال qualité ديال هاد الرسوم هذا باقي غتلقاها، ما تلقاهاش. هذا ما تلقاهاش الرسوم. اجي واحد القضية، الرسوم مابقاش فيهم ديك الحلاوة ديال التفراج، ما ولاو باسلين كيجيوني انايا. ما كتفرج بحال كتعيش في شي قصة، واخا ال qualité شوية ناقصه ولكن كنا كنعيشوا معاها. نديرو اذاعة اخرى نشوفوا واش كاين. دراري شي واحد يقاد معنا l'antenne ديال السطح الله يحفظكم. شي واحد يطلع السطح يدور لنا. voilà شو دابا تلقى هذا حلاوة، الحلاوة في التفراج، كتحس براسك كتفرج. دراري ها l'antenne الفوق في السطح ما مزيرش مزيان، انا هذا هو اللي كاين. انا غادي نمشي نقاد l'antenne ما يبقاش يبان لكم ال charge. ويلا لا رسوم كي دايرين. شو دابا هاد الرسوم والله ما تلقاهم. كنسالي كنطفي التلفزيون. وهنا عندي كي قلت لكم من الخمسينات حتى الالفينات. دابا الا مشيت التلفازه ديال الالفينات مثلا، تحية لموالين 2000. انا نشوف عاوتاني غتبقى تشارجا شوية. انا عاوتاني على التلفازه ديال 2000 دابا دارت زادت شوية في الحجم. نشعلوها حتى هي فيها ال bouton télécommande هي حاطينها هنا. وهنا عطينا من 2000 حتى 2009، يعني البرامج اللي فيها من 2000 حتى 2009. donc نختارو كرتون، نختارو kids، نختارو movie، sport. المهم حنا دابا كنتيستيو نشوفو شنو غادي نلقاو. كرتون شاش هذاك الشيء زعما راه حقيقي، زعما راه التلفازه ديال بصح. غادي l'antenne تفرج اخويا مع راسك. سبونج بوب، سبونج بوب ماشي جد، ولكن الالفينات راه قال لك من 2000 حتى 2009، يعني راه باين ماشي قديم قديم، ولكن المهم حتى هو كيتعتبر من داكشي القديم. donc الدراري كنسالي كنطفي التلفزيون ديالنا باش ما تاكلش لنا الضو ولا شي حاجة، وراه هذا هو الشرح، هذا هو الموقع. تحياتي. وكي جيتكم طحت لكم على موقع تحفة. واللي بغى الموقع يكتب ليا في ال commentaire archive ونصيفطو ليه. تهلا.